وهو فمن رحت بعد لقيت محمد. يمه يجي واحد طويل عنده باسكل. يمه صدق عندهم باسكل. يعني شايفتهم ما كذبت. اقول لك هذا من الميت؟ قال لك ابني. بعدك؟ اي بعدي. يولوك. قال له اقرا له، قال لك والله رحم الله والديك مديت ايدي. عبالك ببلاش؟ اي. عبالك ببلاش. اي انا لا والله، قلت انطيه خليه يقرا له، طلعت له ربع دينار، انا عبالي 5000. قرا له واذا زلزلت الارض زلزالها. ايش قلت لي؟ قلت عمي تزلزل الارض مني؟ كم دينار؟ قال لي خل قهوه. شو يقول لك؟ هو خل قهوه، هو ربع دينار. اقرا لابنك والتين والزيتون، هم اقرا له والتين والزيتون. قلت لك هو ربع دينار؟ اي والله شلت له 5. ها. شلت له 5. ايه. قرا لي من 3 5 قرا. الهاكم؟ ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. قلت انا هاي الايه ما اريدها. شو قال لك هو؟ سمعنا طلبات المستمعين. اخر شيء بعد انا بدي اتخلص من عندي، اخذ ولدي يتخلص، حسيت مني يم محمد والله قلت حسيت مني يم محمد. راح شو راح عبالي غيري، قال يا صبغه، قلت هذه الصبغه شو راح تعدي؟ اذا صبغته راح تعدي. الصبغه. ايه. كان بدها فكه قلت وطي. ادري هو مدعوم. سمكري انت.